رمضان أقبل بالهناء حكاية، فيها الصيام بها قيام العابدين، جاهد به. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. حكم تدبر القرآن أثناء القراءة أو الاستماع له، أيهما أفضل؟ كثرة القراءة بلا تدبر أم القراءة القليلة مع التدبر؟ الجواب: التدبر هو إعمال ذهن القارئ في معرفة معاني ما يقرأ. قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ وقال تعالى: أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟ وقال تعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ومن هجر القرآن هجر تلاوته وهجر تدبره وهجر العمل به. وقال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. وهذه اللام قد تكون للعاقبة نظير: ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكفأ ما في إنائها. فلو سألت طلاق أختها لا لتكفأ ما في إنائها وهي النفقة لم يجز، وهنا لو قرأه ولم يتدبره لجاز. وحديث: ما فقه القرآن من قرأه في أقل من 3. والنهي عن قراءة القرآن في أقل من 3 محمول على الكراهة عند جماهير أهل العلم، ولأن العمل بالقرآن فرض، وما لا يتم الفرض إلا به فهو فرض، سواء كان فرض عين أو فرضا كفائي. فما لا يتم دين العبد إلا به فهو فرض عين، وما زاد على ذلك فهو فرض كفاية. ولا بد في الأمة من يفهم القرآن. والجواب: إن مما لا يتم دين العبد إلا به يمكن أن يكون من طرق أخرى غير التدبر، كالأخذ عن العلماء ما يتعلق بما لا يتم دين العبد إلا به. ولأن التدبر من العبد لكلام الله تعالى قد يوصله إلى ما صح فهمه، وقد يخطئ في فهم ما يتدبره، فلا تبنى الأحكام على مجرد الفهم إلا إذا كان أهلا للاجتهاد. ولا شك أن من عنده القدرة على إعمال ذهنه في معرفة معاني القرآن فقراءته مع التدبر أولى من كثرة القراءة بدون تدبر. وأما من ليس لديه القدرة على إعمال ذهنه في معرفة معانيه فكثرة قراءته أفضل، لأنه مما يتعبد بتلاوة لفظه ويؤجر على قراءة كل حرف منه. ومن جمع بين كثرة القراءة والتدبر فهو الأفضل، مع التوتير ومد ما يحتاج إلى مد والتغني به. فإن قيل إن الأصل في قراءة القرآن الاستحباب ما لم يؤدي إلى هجره، وكونه سنة فما يترتب عليه من التدبر يكون سنة، لأن القاعدة الفرع لا يكون أقوى من الأصل. ولا يشكل على هذا نافلة الصلاة لو لم يصليها المصلي على صفتها الشرعية لوقع في المحرم والبدعة، لأنه يلزم من ترك الصفة المشروعة في كيفيتها إذا كانت نافلة أن يقع في البدعة، لأنه تقرب إلى الله تعالى بما لم يشرعه الله تعالى. أما إذا ترك مسنونا في النافلة لا يترتب على ذلك الترك الوقوع في البدعية، فإنه لا يكون آثما كما لو ترك دعاء الاستفتاح في النافلة. فإن قيل يشكل علي هذه القاعدة أن رد السلام واجب وهو متفرع عن إلقائه وهو سنة، فالجواب أن هذا الفرع مختلف فيه، فقيل إن إلقاء السلام واجب، وعند ذلك فلا إشكال. وعلى فرض كون إلقاء السلام سنة فرده إنما وجب بدليل آخر، وهو الاجتماع على وجوب رده، كما حكى هذا الإجماع ابن حزم وابن عبد البر وابن تيمية، ولولا الإجماع لكان رده سنة. ووجوب رد السلام لا من حيث أنه متفرع عن إلقائه حتى يعارض القاعدة،
وإنما من دليل آخر. ووجه تطبيق القاعدة: كيف يكون التدبر واجبا وهو متفرع عن قراءة القرآن وقراءته سنة؟ والجواب: أولا، أن ترك القراءة التي تؤدي إلى هجر القرآن محرمة. ثانيا، أن هناك فرق بين مطلق التدبر والتدبر المطلق كما سيأتي. وبناء على ما سبق، فالذي يترجح في نظري والعلم عند الله تعالى أن ترك التدبر مطلقا للقرآن لمن يستطيعه لا يجوز، لما سبق من الأدلة، ويعتبر ذلك من أنواع هجر القرآن. وأما التدبر في كل قراءة فمستحب، ففرق بين مطلق التدبر والتدبر المطلق. فالتدبر المطلق غير واجب، والواجب مطلق التدبر، حتى لا يكون هاجرا لتدبر كتاب الله تعالى. أو يكون التدبر الواجب هو الذي لا يتم الوصول إلى ما وجب شرعا إلا به، فيكون التدبر واجبا في هذه الحالتين، وما عدا ذلك فهو مستحب. والخلاصة أن التدبر للقرآن يجب في حالتين: أولا، ما لا يتم التوصل فيه إلى الحق إلا بالتدبر فيه. ثانيا، أن يتدبره بما لا يعتبر في العرف أنه هاجر للتدبر في كتاب الله تعالى، وما عدا ذلك فيكون مسنونا، والله تعالى أعلم. حرف فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن سعد العصيمي، الأستاذ المشارك بكلية الشريعة بجامعة أم القرى بمكة المكرمة.